مشى التحرش مع الناس ديال زمان، مشى مع ايامات البون ومشاو الكلمات ديال التحرش. كانت فسفس عندها قيمه، المفعول ديال فسفس كان كيجوج. الوالدة والوالد تزوجوا سبابهم الشف. الله دابا واخا تكشكش، واخا تنشنش، حيت هادشي ديال التحرش راه انواع. كاين واحد النوع ديال التحرش سميتو التبسل، مولاه كيكون باسل، كيكون هائج الى قليل الهيجان، باش كيتبسل بجمل اسميه مضرة. لا راه نضربو الشراره امين، نهبطوا للمدينه، انخوي جيبي على مولات الشيبي، اصلا خواتو ليه مولات القرونه. كاين واحد النوع اخر سميتو التلوط، مولاه كيكون ما كيقول حتى جملة مفيده، ملاوط اجيبها فمي ويقول هو اصلا غير هرو شي احساس وبغى يخرجو. اشبان ترى النقعه ترى مومو، وكيكون كيقدر في السميات ما عارفش، كيقول لها لمينه فيها نبيلة جميلة حليمة سبنيه السعديه سميه، هو وزهرو. وكاين واحد النوع اخر سميتو التعنب، الله مولاه كيكون رطب فتي بحالو بحال الملج. اش كيفاش كتلقاه ما كيجيش فاس، كيجي للدريه من الفيسبوك، يجي من الانستغرام، يقدر يضرب الدورة من سناب شات، يجيك بوردو، يبغتك من الايمو، ما تعرفش. كيبقى النمرة ديال الدري كيعيط ليه بصوت النعاس، الو، كتقول ليه oui شكون معايا؟ كيقول له معاك فتى احلامك اللي حيد الشوك من قدامك، واللي فرمشت عين تلقايه قدامك، واللي تيموت على زينك وعلى حمامك. بنات كتقول ليها واخا وينو يلا ومين جبتي نمرتي؟ كيكذب عليها واحد الكذبة شهيرة، كيقول لها لقيتها في النمبر بوك، الله ينعل بوك. كتعرفوا كتقول ليه طلعتي من درجه فارس بسلامه بوركابي. راه حيت هادشي ديال الفيسبوك راه ولا راه الناس واكله فيه الخبز، راه يولي خصك الباك باش تحل compte في الفيسبوك. هذوك تبارك الله ولاو فيه شي رجال الاعمال، هذوك les admins تبارك الله قرونا ب les meetings. ها تولي تسمع العيالات بيناتهم، هات يا بنت اش نعاود لك، اش نعاود لك، راهي بنتي تبارك الله محصنة ومرزنا، جاو خطبوا فيها 6 ديال les membres والله ما قبلات، ويني شدات لك في واحد l'admin، في واحد l'admin اش نعاود لك، عنده شي 7 الجروبات و pages، اش يدير للتغربيل، اش يدير للتغربيل. راه يكذب عليكم الكذاب يقول لكم البنات ما كيتبسلوش، كيتبسلوا، فاش كيتبسلوا كيفرطوها، كيفرشوها. ديك النهار انا جالس في قهوة، جالس حدايا واحد بنت ليه، حسيت بها بحال قرنات عينها فيا، معناتها انا تبارك الله زيني ما نعاودش لكم عليه، زيني راه كيفتن. قالت لي عرفت عليا ونقول لها قالت لي عافاك افتح لي هاد قرعه الماء. شفت عييت قلت ضبرتها بزيني، فتحت لها وعطيتك لا شوية. قالت لي عافاك افتح لي هاد الكانيطه، قلت ماشي لخاطرها انا زوين، فتحتها ودورت وجهي باش ما تاثرش وعطيتها لها. قلت لها بقات عليا فتح لي فتح لي شوية وانا نضرب لها على يديها، لقيتهم صحاح ومشقين والله مشات تزيرت البوطه لا دوشتي. والله لا دوشتي، فتح لي فتح لي يديك راك فتحوا سناك، فتح لي حاج فات انا حيت دابا راه ما بقيتيش تلقى بنت غادا بوحدها في الزنقة، ما يمكنش، ضروري كتلقى لاصقه فيها وحده سميتها فاتي دايرة الزيف وعزلات تمشي لل marché بزاف. هذيك فاتي الا من بعيد كتبان لك لاصقه في الزوينة بحال ال power bank، خدمتها شنو هي؟ منبه صوتي. كتكون غاده مع صاحبتها كتقول لها انا استبعنا زيدي زيدي، كتكون غاده غاده بخير غاده، ها ابراهيم جاي وبطونوبيلتو زيدي. الله زيد. مني كيتبسل شي واحد على ديك الزوينة كدور فيه هي، بعد منها. شي بحالاتك شكون دول؟ كيعجبوني واحد النوع ديال البنات، واحد الفتيات يجب الحفاظ عليهم. حناناش اش كدير لك؟ كدير لك السلسلة وفيها السمية ديالها، كتقول لكم ها انتم الشباب الهري يمحنكم، ها سميتي. مالك؟ ديك النهار جالس مع صياد، قلت ليه كيشكي عليا، قال لي فراس مالو قصبه وصناره، قال لي بدا كيشكي عليا بنا وحداني وما كاينش العوين. قلت ليه تزوج تزوج. قال لي لا لا دخلني لا طمع. اش غدير لك الطعم؟ اش غدير لك السبيب؟ تزوج. الزواج ولا عند الناس عباد الله برا كتلقاه حب التاريخ، حب متورخ مضبوط. كتقول زوين بال chrono، كتقول ليه mon cher، quelle est la date de notre mariage؟ كيجاوبها كيقول لها avant, je me rappelle bien، notre fiançailles était le 21 juin et juste après notre mariage était le 5 août. donc ما كي داك الشيء بال chrono. سيدتي، اجي تشوفي حالاتي. كتلقى عباد الله couple على قدو ما عقلت على البطاطا اللي كلا البارح واش حلوة ولا قصبيه، عاد يعقل لك على جواز في 86 ديال خيري. كتقول لي مصطفى، كتقول لها نعم فاطمه، كتقول لي امتى تزوجنا راه ما عقلتش. كيقول لها في الشتاء، في الشتاء. كتقول لي وباش عرفتيها؟ كيقول لها كون ما الليالي والله ما نشوف جهتك، درتها لراسي. درتها لراسي. خوت بالروج ولا قبل ما نديماريو بلايد عار الله والعواشر هذه هي حركوا لي الصبيعات. بنادم راه ما غيخلصش على abonné، بنادم راه ما غيخلصش على ال partage، بنادم راه ما غيخلصش على ال message. بالرجوله تعاونوا مع السيد، بالرجوله الرجال، بالرجوله الرجال.